السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة حلويات كراميلا. اليوم غنشوفوا طريقة تحضير 4 وجبات أو لا 4 طرق لتحضير فطور صباحي سهل جدا وسريع. ما نطولش عليكم، نخليكم على المقادير وطريقة التحضير وفرجة ممتعة. غادي نبداو باول طريقه. غادي ناخذ هنايا مقلاة نوضعها هنايا فوق النار، ثم غادي نوضع القليل من زيت الزيتون، ممكن ايضا توضعوا ملعقه صغيره من الزبده، وغادي نخلي هاد الزيت الزيتون تسخن. على الجهه الاخرى غادي ناخذ حبتين من البيض نوضعهم هكذا في شي اناء، ثم غادي نضيف ليه رشه ملح بطبيعه الحال، وغادي نخفق البيض جيدا، ثم غادي نوضعو في هذيك المقلاة بطبيعه الحال بعد ما كتكون سخنات. كنوضع هذاك البيض وكنخليه يطيب واحد شويه، ضروري يشد راسو واحد شويه البيض، عاد غادي نوضعو عليه يعني المكونات الاخرى. وهنايا بالنسبه للبيض ممكن تستعملوا بيضه واحده او لا بيضتين على حسب يعني الكبر ديال الوجبه اللي غادي تحضروها. من بعد غادي ناخذ هنايا الجبن. هنا استعملت انا الجبن المربع، ممكن تستعملوا ايضا يعني جبنه الموتزاريلا، يعني الجبن اللي كيكون مبشور. بالنسبه لي يعني الجبن المربع او هذا الجبن هذا اللي كيكون ديال الساندويتش ما كيكونش صراحه قاصح شي شويه في الماكله يعني مع الصباح، ماشي بحال الجبن ديال الموتزاريلا. صافي هنايا كما غادي تلاحظوا معايا وضعت قطع من الجبن. صافي مباشره غادي ناخذ قطعه اولا واحد دائره ديال الخبز ديال التورتيلا وغادي نوضعو من الفوق. نحاول انني نثبتو هكذا مزيان باش كيلصق فوق البيض وكذلك فوق الجبن، وكنخليه حتى كيطيب مزيان. كنحسوا ان البيض صافي طاب تحمر من التحت، غادي نقلبو على الجهه الاخرى بهذا الشكل هذا. كما كتلاحظوا هنايا كيتحمر. غادي هنايا غادي نوضع ايضا قطع من الجبن. في هذه المرحله كنضيفوا غير شويه ديال الجبن ماشي بزاف، ونوضع ايضا فوق منهم قطعه اخرى من خبز التورتيلا. هنا استعملت خبز ديال التورتيلا اللي بالحجم صغير. صافي وغادي نقلبوا الجهه الاخرى باش ايضا يتحمر من التحت وكياخذ لون ذهبي بحال الشكل يعني اللي شفتوا معايا في الاول، يعني في الجهه اللي كانت في التحت. وغادي نحاول ندورو هكذا حتى كيذهب لينا من التحت. صافي كيكون هذه هي الطريقه الاولى، كتجي رائعه جدا وسهله وسريعه وكتجي لذيذه. اكيد غادي نقسم لكم تشوفوا الشكل ديالها، وبطبيعه الحال ضروري واحد الكاس ديال اتاي يكون مشحر. هذا هو الشكل ديالها من الداخل، كتجي فعلا رائعه. كنتمنى فعلا انكم تجربوها. وممكن ايضا تستعملوا خبز ديال التورتيلا اللي كيكون دقيق القمح الكامل ايضا، حتى هو راه ممكن تحضروا به هذه الوجبه هذه. غادي نمروا مباشره باش غادي نحضروا الوجبه الثانيه او الطريقه الثانيه. غادي ناخذ هنايا مقلاة ونوضع فيها القليل من الزيت. بطبيعه الحال هنايا دائما انا كنستعمل زيت الزيتون، ممكن تستعملوا زيت المائده العاديه. غادي ناخذ اناء ونوضع فيه حبتين من البيض، ثم ضروري من رشه ملح لتصحيح الذوق، وغادي نخفق مزيان البيض. مباشره بعد ما كتسخن المقله كنوضع فيها الكميه ديال البيض وكنحاول نوزعها هكذا. صافي وكنخليها طيب واحد شويه، غير واحد شويه. من بعد كناخذ الخبز ديال اولا البان دومي اولا الخبز ديال التوست، وغادي نوضعوه مباشره فوق هذاك البيض. كنضيف هنايا يعني الكيتشوب، ممكن تستعملوا المايونيز لكن المايونيز كتجي شويه صعيبه في الصباح. هنايا ضفت فقط الكيتشوب وحاولت اني نوزعو هكذا بالموس. من بعد كناخذ هذوك الجوانب ديال البيض وكنحاول انني نرجعهم فوق الخبز ديال التوست كما كتشوفوا معايا. غادي ناخذ قطعه من الجبن، استعملت جبنه ايمونتال، وكذلك قطعه من شرائح الديك الرومي، وممكن تعوضوها ايضا بالكاشير اولا بالمورتاديلا، لكم الاختيار. صافي وكنغلق عليها بهذا الشكل هذا كما لاحظتوا معايا في الفيديو، ثم كنخليها تحمر من الجهتين بطبيعه الحال وكيزيد يطيب هذاك البيض. هنايا كيكون هذا هو الشكل ديالها. طريقتها سهله جدا وحتى هي كتجي رائعه. انا هنايا للاسف ما قدمتهاش وهي سخونه، يعني حتى كانت بردات. غادي تشوفوا معايا ملي غادي نقطعها، يعني داك الجبن كيكون برد. كنت صراحه مشغوله وما قطعتهاش وهي مازال سخونه، ولكن كما كتلاحظوا الطبقات كيجيو فعلا رائعين جدا
وكتجي طريقه سهله جدا. صافي. غادي نمر معكم باش نوجدوا الطريقه الثانيه، عفوا الثالثه، هذه اللي غادي تشوفوا معايا. غادي نحتاجوا فيها هاد المكونات هذه. بالنسبه لي طوماط سوريس كيبقاو خطوه اختياريه. هنايا انا غادي ناخذ القطعه من الخبز ديال التورتيلا، وضعت فيه قطعتين من الجبن الخاص ديال الساندويتش، قطعتين ايضا من السوريمي. ممكن ايضا بالنسبه للسوريمي تعوضوه بلي طوماط سوريس، يعني توضعوهم هكذا في الوسط. وهنايا وضعت القليل من الزيتون الاخضر اللي قطعته قطع اللي تكون صغيره بزاف. هنايا ممكن ايضا تضيفوا واحد قطرات هكذا من الكيتشوب في الوسط. صافي. وكنلف الخبز ديالي بهذا الشكل هذا، طريقه سهله جدا. غادي نعاود معكم مره ثانيه. كناخذوا الخبز ديال التورتيلا، كنوضعوا فيه قطعتين من الجبن، ثم سوريمي، القليل من المورتاديلا. هنا استعملت انا المورتاديلا ديال الخضر، يعني ماشي ديال اللحم، لان ما يمكنش نستعملوا اللحم مع السوريمي، فاستعملت المورتاديلا الخاصه ديال الخضر. راها متواجده والمذاق ديالها احسن يعني صراحه، ومزيانه للوليدات، يعني بالنسبه احسن من المورتاديلا العاديه، يعني هذه كتكون خاصه ديال الخضر. صافي. ومن بعد كنلف بالطريقه العاديه جدا. بالنسبه للطهي انا غادي نستعمل الاله ديال البانيني. غادي نوضع فيها بطبيعه الحال كنخليوها حتى كتسخن، ضروري انها تسخن واحد شويه. عاد نوضعوا فيها هكذا الخبز ديالنا بهذا الشكل هذا. انا غادي نحطهم بشكل اللي يكون مائل. صافي. وغادي نغلق عليهم ونخليهم واحد 10 دقائق حتى المهم 5 حتى 10، المهم الا بغيتوهم يعني يتحمروا مزيان. من بعد غادي نحل عليهم وغادي تشوفوا الشكل ديالهم. هنايا انا استعملت الطريقه ديال البانيني، ممكن تستعملوا ايضا المقلاة، يعني تحطوهم في المقله وتحاولوا انكم تحمروهم من الجهتين باستعمال ملعقه صغيره فقط من يعني من الزبده، وغادي تحمروا لكم. صافي. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الوجبه الثالثه او الطريقه الثالثه. قدمتها هنايا مع الزيتون الاخضر والاسود، وكذلك قطع او حبات من الطماطم او الطوماط سوريس. هنايا كما غادي تلاحظوا معايا الشكل ديالها كيفاش كيجي من الداخل، وكتجي فعلا رائعه. وكما لاحظتوا طريقتها سهله جدا، ما كتاخذش نهائيا واحد الوقت اللي هو طويل، لا في الاعداد ولا في الطهي ديالها، واكيد مع واحد الكاس ديال اتاي. الطريقه الرابعه والاخيره كناخذوا الخبز ديال التورتيلا ايضا، وكنحاولوا اننا نحمروه من الجهتين. هنا انا حمرته من قبل يعني من واحد الجهه ثم قلبته على الجهه الاخرى. بالنسبه للجهه اللي غادي نقلبوا عليها كندهنوها شويه بالكيتشوب وكيبقى خطوه اختياريه. ثم هنا غادي نحضروا بحال واحد ميني بيتزا صغيره وسهله. غادي نوضع القليل من الجبن. هنا استعملت لي 4 فروماج، ممكن تستعملوا اي جبن كتفضلوه. ثم غادي نوضع قطع من المورتاديلا. هنايا دائما كنستعمل المورتاديلا ديال الخضر. غادي نوضع هنايا البيض ديال السمان، ممكن تستعملوا البيض العادي، انا هنايا استعملت البيض ديال السمان. بالنسبه للوليدات الصغار زوين يعني بزاف البيض ديال السمان. غادي نضيف هنايا رشه ملح بالنسبه للبيض. ثم هنايا هكذا قطع صغيره ديال الزيتون الاسود. صافي. ورشه خفيفه في الاخير ديال الجبن، كتبقى خطوه اختياريه. صافي. غادي نخليها هنايا حتى كطيب وكتحمر، يعني وداك البيض كيشد راسو مزيان وكيطيب. بطبيعه الحال ضروري اننا نغطيو المقلاة باش كيطيب لينا بكل سهوله. كما كتلاحظوا ها هو طاب، والنار هنايا ضعيفه جدا، ضروري انها تكون ضعيفه جدا. كيكون هذا هو الشكل النهائي ديالها. كتجي فعلا رائعه، طريقتها سهله كما لاحظتوا، فيهاش نهائيا تعقيدات، وكتجي ديك الطبقه مقرمشه ديال الخبز. كنتمنى فعلا ان الوصفات ديال اليوم اللي حضرتها معكم تنال اعجابكم وانكم تجربوها، وكذلك تخليوا لي ارائكم في التعليقات. بالنسبه لي هاد الاربع طرق يعني مره كنبغي نحضر شي فطور اللي كيكون مغاير على الفطور العادي اللي دائما كنفطروه. وهاد الطرق هذه دائما عاده ما كنحضرها في نهار الحد، يعني كيكون كلشي جالس في الدار، فضروري بانك ديري شي تغيير يعني الفطور العادي اللي موالفين اننا كنفطروا به. وبطبيعه الحال الا مازال ما مشتركينش في القناه كندعوكم للاشتراك بالضغط على الزر الاحمر اسفل الفيديو
وكذلك تفعلوا الجرس باش دائما توصلوا بجميع التنبيهات او لجميع الاشعارات. نتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.